ماذا لو اندلعت حرب نووية بين الولايات المتحدة وروسيا؟ إذا استخدم كل منهم ترساناته النووية الحالية، فسيحرقون كل مدينة رئيسية ومنطقة صناعية في كل بلد. أجاب البروفيسور آلان روبوك، عالم المناخ والأستاذ المتميز من قسم العلوم البيئية في جامعة روتجرز، على هذا السؤال. في غضون أسبوع من الحرب النووية، سيكون قد دخل 150 مليون طن من الدخان الأسود إلى الغلاف الجوي. سوف يرتفع إلى الطبقة العليا في الغلاف الجوي الذي يغطي الأرض ويستمر لسنوات. يمتص الدخان الأسود ضوء الشمس ويمنعه من الوصول إلى السطح. بعد أسبوعين من الحرب، مع انتشار الدخان في جميع أنحاء العالم، أصبح الجو بارداً ومظلماً على السطح. يعمل ضوء الشمس الذي يمتصه الدخان الموجود في الغلاف الجوي العلوي على تسخينه، مما يؤدي إلى تدمير طبقة الأوزون هناك. هذا يسمح للأشعة فوق البنفسجية الخطيرة بالوصول إلى سطح الأرض. على الرغم من أن بعضاً من الأشعة فوق البنفسجية سوف يمتصها الدخان، فإن المزيد من ذلك بكثير يصل إلى سطح الأرض. تدمر الأشعة فوق البنفسجية الحمض النووي اللبنات الأساسية للحياة، مما يؤدي إلى زيادة حالات الإصابة بالسرطان. بعد شهرين تنخفض درجات الحرارة في جميع مناطق اليابسة القارية إلى ما دون درجة التجمد. والآن لدينا شتاء نووي. توقفت الزراعة ولن تكون ممكنة لعدة سنوات. بعد شهرين سيكون هناك توقف لهطول الأمطار في جميع مناطق اليابسة القارية، وبعضها يتساقط على شكل ثلوج بدلاً من ذلك. هذا يضيف إلى مشكلة الزراعة. بعد 4 أشهر تبدأ المجاعة مع نفاد مخزون الطعام الموجود. تمنع الظروف المظلمة الباردة والجافة الزراعة لعدة سنوات بعد ذلك. بعد عامين، معظم الناس على وجه الأرض سيتضورون جوعاً حتى الموت، وقد يعيش عدد قليل من الأشخاص على السواحل في وجود صيادين وجامعي أسماك، لكن يتعين عليهم التعامل مع الظروف المظلمة الباردة والإشعاع فوق البنفسجي الزائد. سيكون عدد الناجين منخفضاً للغاية، وسيكون معظمهم في نصف الكرة الجنوبي بعيداً عن الروابط، ويحيط بهم محيط دافئ من شأنه أن يقلل من البرودة. تبدأ درجات الحرارة في السنة اللاحقة في الارتفاع ببطء، ولكنها لن تعود إلى ظروف ما قبل الحرب لمدة 20 عاماً أخرى. كما يبدأ هطول الأمطار ببطء في الارتفاع. حتى بعد مرور 5 سنوات على الحرب، لا يزال سرطان الجلد في ازدياد، وكذلك الضرر الناتج عن الأشعة فوق البنفسجية للنباتات. سيستغرق الأمر حوالي 10 سنوات حتى تبدأ الطبيعة في السيطرة مرة أخرى. بعد 20 عاماً، لا يزال يتعين على أي ناج البقاء بعيداً عن المناطق عالية النشاط الإشعاعي. كل هذا يمكن أن يحدث مع 4000 سلاح نووي قيد التشغيل حالياً في الولايات المتحدة وروسيا. حتى استخدام 100 سلاح نووي من قبل أي من الدول النووية ال9 يمكن أن ينتج عنه تغير مناخي غير مسبوق في التاريخ البشري المسجل، ويؤدي إلى مجاعة للمليارات.